الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد ألا وإن الله سبحانه وتعالى أمرنا بالنكاح ونهانا عن السفاح وقال مخبرا وآمرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تزوج بامرأة فقد أخذ ثلثين فليتق الله في الثلث الباقي وقال أيضا تنكح المرأة بأربع خصال لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها فاظفر بذات الدين تربت يداك وقال أيضا النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأستغفرني ولكم وعن جميع المسلمين والمؤمنين أجمعين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن
الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده اللهم صل وسلم وبارك على رسولك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد اللهم اوصل وبلغ ثمر ما قرأنا من القرآن العظيم إلى حضرة نبينا وشفيعنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إلى حضرات سائر الأنبياء والأولياء والعلماء والشهداء والصديقين والصالحين وإلى حضرات الصحابة والقرابة كلهم أجمعين وإلى حضرات جميع أولياء الله تعالى من مشارق الأرض إلى مغاربها صغيرا وكبيرا ذكرا وأنثى أجمعين اللهم أفض علينا وعلى من له تعلق بنا من فجواتهم وأسرارهم وأنوارهم يا رب العالمين اللهم بحقوقهم وبنائهم لديك يسر عسيرنا وسكن أمورنا وقض حوائجنا وبلغ غراماتنا واشفنا ومرضانا وعافنا اللهم بارك لنا في جميع أمورنا لا سيما في أمر زواجنا هذا يا رب العالمين اللهم ألف بين هذا الزوج وزوجته كما ألفت بين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى أيها الزوجان بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير وبركة وعافية اللهم أخرج منكما ذرية طيبة تنفع بالإسلام والمسلمين يا رب العالمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إلى حضرات أمواتنا خاصة وأموات المؤمنين عامة وإلى حضرات من دفنوا حوالي مسجدنا اللهم اغفر لنا ولهم واجمعنا وإياهم في دار الأمان ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت